احنا هناك ماكو خبز، بس صمون، يعطونا صمون نوعيتين، ماكو خبز. يلا راح اروحين. وش زنيبة، وش اخبارك ام جود؟ بعد قلبي، شكرا على الدعم، ربي يرزقكم. من يسوي لكم فطور برمضان؟ ما حد صايم، يمكن كل قاعة بيها اثنين ثلاثة صايمات، ما حد يصوم هناك، الوادم تعبانة، ما حد يصوم، من يصوم قليل. معودة النسوان وين تعبانة، عم السجن يسوي حالة نفسية، صدق تحجون انتم؟ والله السجن يسوي حالة نفسية، زلم تبكي من عنده، مو زين احنا تحملناه. رجال ينسجن له شهر يجيكم يبكي، مو زين احنا تحملنا. بس انا اقول لكم السجن علمني انه واحد لازم ياخذ حقه بيده، يعني هسه انا من رجع التوثية يكون اخذ حقه بيدي، هل اشتكيت وسويت دعوة ورابط طبي وكل شي ماكو، ما حد اخذ حقي. والله لو رابدتهم بكم كرك، ام داني، والله ام داني لو محبوسة من زمان ومتعلمة، والله لازم واحد. يلا يلا تصبحون على خير. منو الجهالك وانت بالسجن؟ والله الله يتواوع لهم يوميا الصبح أول ما أقعد أقول اللهم إني استودعتك أولادي برعايتك وحفظك يا رب، والمغرب هم أقول نفس الشي. راح الصواب، راح الصواب، هذا شوفنا وين الصواب هسه؟ ماكو صواب. لكن ماكو عمي، راح الصواب عمي. أنا من شفت شعره صار بيه صواب قلت هسه أنا بالله رحت طلعت منه وسويت إعلان، ولأن القملة تمشي منا تمشي منا، شلون صوابه هواي صار بيه. خلنا قصة واخلص من عنده ومنطلع أركب غيره. يلا باكر وراي قاعدة والساعة 1:10 ولازم أطلع لبغداد على مود أجيب لكم موبايلي. أطلع لبغداد باكر 6:00 حتى شيني وانتم ناشدولي، عليكم الله عليكم الله ناشدولي الخاطر جهالي، ناشدولي خلي يتنوعون القضية بيتي، كان مو تنوعوا القضية محتواي، خلي يتنوعون.